كتجي اكثر من رائعة في المذاق وسهلة التحضير. رافقتها مع الغديوه ديالي وقلت علاش لا ما نصورهاش ونشاركها معكم، كتجي اكثر من رائعة. غنخليكم دابا مع المقادير ومع طريقه التحضير وفرجه ممتعة. بسم الله نبداو. اول حاجة كنحتاجوها هي كمية من الرز. انا عندي هنا زلافه ديال الرز glacé، نتوما على حسب عدد الافراد ديال الاسرة بطبيعة الحال. عندي هنا واحد البصله متوسطه خضاريه قطعتها طريفات صغار. عندي هنا عصير ديال حامضه كاملة، جوج ضروس ديال الثومه حكيتهم، عندي قشرة ديال حامضه كاملة، الحامضه اللي عصرت خديت القشرة ديالها، شوية ديال زيت الزيتون، عندي معلقه.